فتح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير على اخواتي وحبايبي. يا بركة الصلاة على النبي. احلى عشق انك انت تقعد قدام الخلية كده والنحل حوالين منك، تسلم عليه ويسلم عليك، واحلى كوباية شاي تشربها وانت قاعد وسط النحل كده. شايفين يا اخواتي؟ نحل الجميل، نحل العسل. اخواتي وحبايبي، أرجوكم الدعم والمشاركة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. اتفضلوا الشاي.